حبيبه القلب ديالك ناقصينها غير الحلقات ديال ال diamant باش تكمل l'ensemble اللي عندها ديال ال diamant. اليوم جبت لك جوج من احسن les modèles اللي ممكن تهديها واللي ما غاديش تفوت فيهم 13000 درهم. Le modèle الاول un modèle carré وفيه une centrale اللي كتخليهم كيبريو مزيان. Le modèle كيجي بحال شكل هرم، يعني انه كيجي طالع شويه، و bien sûr la tige ديالهم صحيحه بزاف، يعني انها صعيب انها تهرس، وال fermoir ديالهم مشدود مزيان، يعني انه ما عمرو يطيح. هاد الحلقات كيجيو شادين الودن كاملة وكيبانوا من بعيد كبار، و bien sûr كما وعدتك فراك ما غاديش تفوت فيهم le budget ديال 13500 درهم. Le modèle الثاني حتى هو un modèle carré، ولكن هذا فيه les baguettes حتى هما، يعني انه serti ب des diamants ronds brillants و des diamants baguettes. وهذا le modèle ما كيجيش طالع، يعني انه كيجي plat وكيجي في الودن très élégant، وحتى هو فيه نفس الخدمة ديال le modèle الاول في la tige وحتى في السداده ديالها. يعني الا كان عند الحبيبات ديال القلب ديالك.